اللي عندها دجاج وبطاطا غير تبع فيديو parce que غادي نوريكم كيفاش ديروا هذا ال plat اللي يقطر بالبنه، والصورة تعبر عن نفسها بلا ما نهضر. انا في طاجين ولا كوكوط نحمو زيت مليح ونبدو نقلو les morceaux تاع الدجاج. انا هنا استعملت les pilons، mais نتوما ديروا واش بغيتو. لازم نحمروهم مليح كما راكم تشوفوا، نقلعوهم نحطوهم على جهه، ومن بعد في نفس الزيت نقلو حبه تاع بصل مقطع خشين، سنة تاع توم وال champignons، تبلو بالملح، فلفل كحل، والمكون الاساسي والرئيسي واللي هو الزعتره، وهذا ما فيها توابل. نزيدو مغرف كبيرة تاع فرينه، نقلوها مليح، ومن بعد نمرقو بالماء اللي كنت ذوبت فيه مكعب تاع مرق الدجاج. نبلعو la cocotte، نخلوها طيب ونروحو نوجدو هذيك la purée البنينه. في طاجين نغلو البطاطا مع morceau صغير تاع بصل، زوج فصوص تاع توم، ومكعب تاع مرق الدجاج. كي طيب البطاطا نصفوها من الماء، نزيدو لها الفرماج، مغرف كبيرة تاع زبده، شوية تاع crème liquide ولا الحليب، ونخلطوها بال batteur. جربوا la purée بهاد la façon وردوا لي بالخبر، تجي بزاف بزاف بنينه. ودروك نجيبو طبسي، نحطو la purée، هذيك la sauce البنينه، نحطو الدجاج تاعنا اللي طايب زبده، ونستمتعوا بالبنه.